بعت لها حمى عندها بيت وهي جاي شو على طول ما معي مصاري ما معي مصاري. بعتلك الهنا يا فتو. هلا شو رايك بما انه قاعدين وقاعدين والدنيا دخلت على ملل، تشوفي لي هالفنجان، تشوفي لي حظي شو مخبي لي؟ لا حبيبتي صار لي زمان ما قرأت فناجين، طنشي حالفة يمين. يعني نضلنا هيك قاعدين عم نشلي على العالم لكن احسن؟ يلا كلها تسلاية بتسلاية، خدي شوفي لي. بدي لعبة بعقلتي. ها وهي من شان ما تقولي انه لسه في علاء كبير، بحب اعرف شو احداث مخباية علي، صار لي زمان ما شفتك. يلا شوفي تقبريني، شوفي شوفي، لانه هيك حاكي كل مرة بتطلعي لي خبر بجنن. وشي حلو عليك مو؟ ان شاء الله انه ايه. استني لينشف. وهي صر نور ما بقى تحكيكي؟ لا والله من بعد ما تزوجت ابدا. طبعا حبيبتي قبل كانت تعملنا بس مشان تتسلى، جارتنا ولا جاي بدي اتسلى معكم، جارتنا ضايق خلقي. يلا ما تصير اول عن اخر رح تطلق، ما رح تثبت مثل العادة. بعت لها قلت لها. هاتي لنشوف.